هو انا هعرف منين ايه اللي حصل في البلد؟ انا هعرف منين انا لوحدي اللي بعاني ولا في ناس تانية بتعاني زيي؟ اصلا في الدول الديمقراطية احنا بنعرف الناس عايزة ايه من الاعلام، والانتخابات هدفها معرفة وزن الافكار دي على الارض ومدى تأثيرها في الناس. طيب احنا ولا انتخابات حرة وكمان مفيش اعلام كويس. لو انت شايف ان اعلامنا مش بيعبر عنك وفي حاجة غلط، اتفرج على الحلقة دي. احنا عايزين نعرف ليه اعلامنا بقى بالمنظر ده، وهل ده شيء غريب ولا ده التطور الطبيعي للحاجة الساقعة. من البداية خلينا نقول ان هدفنا اصلا اعلام يبين ويتكلم عن عموم الناس كلها، اللي انا وانت واحد منهم. اعلام يعلمنا ويعبر عننا كلنا، وتاني كلنا، حتى الخونة وأعداء البلد والمنافقين والمطبلطية والعملاء وكل الناس. أيوة، اللي انت شايفهم كده دول لازم برضو نضمن حقهم في إعلام يعبر عنهم، ومش حبا فيهم ولا اقتناع برأيهم، لا، ده حتى بالصورة النافعية القذرة. لأن أأمن طريقة إنك تضمن بيها حقك إن تتأكد إن محدش بيتمنع حتى أشد أعدائك. زي ما قال القس الألماني مارتن نيملر وهو بيعرض الحكاية دي أيام النازي بحتة شعر كده، قال: أول حاجة جم للشيوعيين لم أبالي لأن أنا ما كنتش شيوعي، ولما اضطهدوا اليهود لم أبالي لأن أنا ما كنتش يهودي، ولما اضطهدوا النقابات العمالية لم أبالي لأن أنا ما كنتش نقابي، لكن لما اضطهدوني أنا ما بقاش حد فاضل أصلا عشان يدافع عني. فمش هقول لك الكلام بتاع جون ستيوارت ميل بتاع الحلقة 19 وكده، لا لا لا، ده عشان النافعية في أشد صورها. بس يا عم دول أصلا مسيطرين على الإعلام، وأنا واللي صوته زيي مش مسموح له يطلع في الإعلام، وتقول لي اسمح لهم هم؟ لا لا لا، مش قصدي. خلينا الأول نفهم الإعلام عندنا في بلدنا الجميلة متركب إزاي، عشان ده هيشرح لنا إن العالم دي نتيجة مش سبب، وما تشغلش بالك معاهم كتير. خلاص كده خليكي محضر خير يا ولية، ده انت هتدخلي النار راكبة صاروخ فضاء. عشان نفهم الإعلام في بلادنا الجميلة وعلاقته بالسياسة، تعال نقسم أي وسيلة إعلام لثلاث حاجات: واحد الإعلاميين، اتنين الجمهور، تلاتة التقنية، التكنولوجيا بتاعته. أول حاجة الإعلاميين، اللي هم العاملين في أي وسيلة إعلامية، اللي هم المؤلف والمعد والمذيع والكاتب والصحفي والمصور، اللي هم بيصنعوا المادة الإعلامية نفسها. الحاجة التانية الجمهور، هم القراء والمشاهدين والمستمعين، حتى المتابعين على الفيسبوك، هم دول اللي بيتلقوا المعلومة. الجمهور بقى. نمرة 3 التقنية، اللي هي التكنولوجيا. يعني ايه التكنولوجيا المستخدمة عشان توصل وتنشر المادة الإعلامية دي للجمهور؟ فمثلا الجرايد محتاجة مطبعة وشبكة توزيع، والراديو عايز شبكة إرسال وترددات وأجهزة راديو في إيدين الناس، والسوشيال ميديا محتاج إنترنت ومواقع تواصل اجتماعي وهكذا. تمام؟ دول الثلاث حاجات. تعالوا بقى نبدأ ونشوف وسائل الإعلام واحدة واحدة، من أول الراديو والجورنال لحد السوشيال ميديا، عشان نفهم إزاي الأنظمة بتاعتنا بتتحكم فيها، وعشان نعرف إيه تأثيرها وإحنا كمان عايزين نوصل ليه. وخلينا نبدأ بالكتب والمجلات والجرايد والراديو ومحطات التلفزيون الأرضي قبل الساتلايت، ونسميهم وسائل الإعلام الكلاسيكية. فالحاجة الأولى اللي هي العاملين في هذا القطاع، اللي هم الكتاب في الجرايد والمجلات والكتب ورؤساء التحرير والصحفيين والمعدين والمصورين في التلفزيون الأرضي والراديو تاني قبل الساتلايت والمحطات الفضائية، ده هنجيله بعدين. العاملين بقى أو صناع الإعلام هنا اللي هم العنصر الأول، كلهم عايشين جوه البلد، بيشتغلوا في مؤسسات إما مملوكة للدولة بصورة مباشرة زي ما كان في مصر والعراق واليمن و زمان، أو وسائل إعلام خاصة بس موالية للنظام. بتعبير الراجل ده، دول وسائل إعلام مملوكة لأشخاص بس هم بيعرضوش النظام لأن هم متحالفين معاه أو مش زعلانين منه، ودول طبعا موجودين في الخليج من زمان. وغالبية الدول بتاعتنا بقى فيها إعلام كلاسيكي خاص دلوقتي، بس ما زي ما قلنا بتعبير الراجل ده إعلام موالي.
مساء الخير. المهم، عشان كل صناع الاعلام الكلاسيكي ده قبل الفضائيات كلهم جوه البلد، فالنظام اسهل ان هو يتحكم في الناس دي بسياسه العصايه والجزرة، لان طبعا مفيش فصل بين السلطات ولا حكم قانون بجد. فهتلاقي الناس العاملين في القطاع ده عندهم رقابة ذاتية، يعني هو بيمنع نفسه من نفسه، مش بيسمع كلام الرقيب ولا بيجيله تعليمات ولا تليفون احمد بيه قول كده وما تقولش كده. هو بيحط خطوط حمراء لنفسه عشان فكرة العصاية والجزرة. يعني بيفكر مع نفسه كده انه لو قدم حاجة مش عاجبة النظام في وسائل الاعلام الكلاسيكية المملوكة للدولة، يعني مش هيلاقي ياكل، هيرفضوه او هيلفقوا له تهمة وهكذا. اما العاملين في وسائل الاعلام الكلاسيكية الخاصة دول شغالين في وسيلة اعلامية خاصة بس موالية، فبرضه الانظمة بتتحكم فيهم بالعصاية والجزرة بس بطريقة ثانية. فلو الجريدة أو دار النشر أو محطة الراديو أو التلفزيون الأرضي بتقدم كلام ماشي مع النظام الحاكم، فهيكرموا مالك الوسيلة الإعلامية دي، لأنه في الغالب بقى بيكون رجل أعمال أو أحد أفراد العيلة الحاكمة، فبيعملوا له إعفاءات ضريبية مثلا، يعملوا عنده حملات إعلانية، يسهلوا له التراخيص اللي هو الفساد المنهجي المتحكم فيه زي ما اتكلمنا عنه قبل كده. بس لو الجريدة أو دار النشر أو محطة الراديو أو التلفزيون الأرضي الخاص بيقدم كلام مش عاجب النظام، فهنا هيستخدموا العصاية بس في البيزنس بتاعه التاني، وهيغلسوا عليه في الضرايب شركاته التانية، ولو زودها كتير وما رجعش في كلامه بيقفلوا المحطة أو دار النشر أو الجورنان أو الراديو بعبارات مطاطة كده قانونية عن الاستقرار والأمن القومي والذوق العام والكلام اللي انتوا عارفينه ده. من الآخر مسيطرين عليهم بالبيزنس بتاعهم والقوانين المطاطة. فالعنصر الأول اللي هو صانعي المحتوى الإعلامي، الأنظمة متحكمة فيه تماما، لأن العاملين كلهم جوه حدود الدولة، ومهما زاد عددهم هم بيكونوا يعني 10,000 شخص 100,000 شخص يا سيدي معروفين، وكلهم ليهم نقابات ووظائف واضحة، محصورين في البلد والنظام مسيطر عليهم جامد. ده العنصر الاول. العنصر الثاني في الاعلام الكلاسيكي اللي هو الجمهور، دول مفيش منهم مشكله، لان الدوله قافله من المصدر، متحكمه من المنبع عن طريق العنصر الاول، فبيتحكموا ايه اللي اصلا يوصل للجمهور ده، ولا لان هم بيتحكموا في صناع المحتوى، ومفيش حاجه هتوصلك من بره حدود البلد في الاعلام الكلاسيكي. عشان العنصر الثالث اللي هو التكنولوجيا. العنصر الثالث اللي هي التكنولوجيا، فدور النشر والمطابع للجرايد والكتب والمجلات محتاجه مطابع، وكل ده جوه البلد، ومحدش من بره هيعرف يوزع صحف ومجلات وكتب جوه البلد لانه محتاج شبكه توزيع. اما الراديو والتلفزيون الارضي قبل الساتلايت فده مش بيوصل اصلا من بره، ففي الغالب ما بيجيش من بره حدود البلد، ومش هتعرف تفتح مع نفسك كده محطه تلفزيون او راديو جوه البلد، تكلفتها خياليه، ومش هتعرف ترسله مع نفسك، محتاج ترددات واجهزه ارسال وبالتالي تحت سيطره الانظمه الحاكمه في بلدنا. لما تشوف الثلاث عناصر دول مع بعض اللي هم صناع المحتوى والجمهور والتكنولوجيا، هتعرف ان المواطن كان عايش في قفص اعلامي حدوده هي حدود الدولة، فالتكنولوجيا مش سامحة اصلا بغير كده، وبالتالي المواطن اللي احنا عايزين وعيه يزيد بالاعلام زي ما اتكلمنا الحلقة اللي فاتت ما بيشوفش غير اللي الاعلام بيقوله. يمكن ساعتها الناس ما كانتش حاسة بالكذب في اعلامنا من المحيط الخليج، بس عشان ما كانش في حاجة تانية تقارن بيها اصلا. قبل 12 سنة الفتاوى بتحريم الدشوش كنا كلنا نسوقها ونقولها كذا. لاحظ أننا لو كنا نحرم ما يرد في الدشوش من فاحشة ومن تبرج ما علينا لوم، لأن معنا القرآن، من تمسك بالقرآن ما يضل. لكن احنا حرمنا الوسيلة، احنا حرمنا الوسيلة، وإذا بنا زي ما انت شايف كلنا في هالوسيلة الآن صرنا ونستخدمها بشكل، صرنا أكثر من غيرنا، وصار يتهمنا الجمهور الآن بأننا نتكالب. وبعدين ايه اللي حصل؟ هل يا ترى الانظمه بتاعتنا بقت بتحب الحريه والراي الاخر فجاه كده؟ لا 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 خالص، ده عشان حصل تطور في العنصر الثالث، هم ما قدروش يتحكموا فيه، فبقى خارج نطاق سيطرتهم. فلما التكنولوجيا اتقدمت والساتلايت جه وبقى في محطات فضائيه، الدوله فقدت التحكم لانها مش موجوده جوه حدود البلد اللي النظام بيمارس عليه السلطه والسياده. في البداية طبعا القنوات الفضائية أول ما طلعت كانت بتقدم أغاني ومنوعات وحاجات ترفيهية يعني، بعد كده قلبوا كلام في السياسة، وكان أولهم طبعا الجزيرة، والناس بدأت تسمع آراء مختلفة في السياسة، الرأي والرأي الآخر. طبعا مش قضيتنا هنا ده هدفه ايه وقصده ايه والتحليل السياسي بتاعه ايه وليه عمل كده، الفكرة ان بقى في رأيين مختلفين عن بعض بيتعرضوا للناس. مشاهدي الكرام،
تنعقد في الدوحة بعد أيام القمة 17 لمجلس التعاون الخليجي، لكن ماذا حقق المجلس على مدى 17 عاما؟ ماذا أنجز على الصعيد العربي؟ أم أن تاريخ المجلس سلسلة متواصلة من الفشل والإحباط؟ أسئلة نطرحها في الحلقة الأولى من برنامج الاتجاه المعاكس. بس مع مرور الوقت الأنظمة اكتشفت إنها مش قادرة تقفل القنوات دي ولا تمنعها إنها تخش في بلدها، ما هي بتتبث من بلد تانية، ففتحوا قنوات بتاعتهم وبقى يقدموا سياسة فيها عن طريق قنوات مملوكة للدولة أو إعلام خاص موالي زي ما شرحنا. فالخلاصة يعني في التطور بتاع القنوات الفضائية إن الصناع المحتوى بقوا خارج سيطرة الدولة، إنه قاعدين في بلد تانية بسبب التكنولوجيا اللي هي عبرت الحدود فكسرت القفص اللي الناس عايشه فيه. ايه ده معنى كده ان الفضائيات دلوقتي بقت حاجه حلوه؟ لا، انا بقول لك انها افضل مما سبق في صناعه الوعي. بس اكيد حضرتك شايف حاليا المشهد الاعلامي في الفضائيات بقى عامل ازاي. بقينا عاملين زي الاعلام اللبناني في السياسه بس بين الدول وبعضها. ازاي؟ لأسباب كتير في لبنان سياسية وجغرافية وتاريخية طويلة. الإعلام السياسي في لبنان حر، ربما لعدم وجود سلطة مركزية موحدة تقدر تقبع، يعني مش شرط حبا في الحرية يعني. المهم من زمان والإعلام اللبناني سياسيا متفتح. فأنت مثلا ببساطة دلوقتي اتفرج على خبر ليه علاقة بحزب الله، اتفرج عليه في قناة المنار والLBC والجديد والفيوتشر، فهتلاقي كلام مختلف خالص، كأنك ما بتسمعش نفس الخبر أصلا. احنا بقى حاليا في دولنا الجميلة قلبنا الكلام ده على المستوى الدولي، برضو مش حبا في الحريات، طبعا في ناس كويسة بس في الغالب ده مش حبا في الحرية وحرية التعبير، لا ده اصلا لفقدان القدرة والسيطرة المركزية على الاعلام. انت اللي وجهت المنحرف، هو الذي يقايض المواقف. انت اللي بتقايض، هو الذي يقايض المواقف بالمكاسب. انت اللي تقايض، وانت اللي هو اللي بدي هو الذي لو سمحت هو الذي يتنطط. انت اللي يتنطط من حكم بالبذاء ويخلي من يدفع تخلص. لا انت اللي بدأت. انا اخلص. لا يا انت اللي بدأت. يا شاكر انت اللي شاكر يا اخوان، انت اللي بدأت. لا يا انت اللي بدأت يا سيد. لا يا عم تزعلان ليه دلوقتي؟ مش هي دي حرية الاعلام؟ مش انت عايز الرأي والرأي الاخر؟ مش في قنوات واخده الاتجاه ده وقنوات واخده الاتجاه ده؟ وبالتأكيد يعني لبنان في الأغلب الأعم يعني فيها وعي سياسي أحسن من البلدان التانية. طب إيه؟ في مشاكل كبيرة هنا، وفي فرق بين اللي مش قادر يسيطر فيطلع شوية حرية وبين اللي فعلا عايز حرية تعمل وعي. وهلخصهم لك في 3 مشاكل. المشكلة الأولى إن القيم اللي بيركز عليها الإعلام في الفضائيات حاليا في أغلبها قيم مطاطة وحسب التوجهات السياسية للبلد وحسب التوقيت. فمثلا لو النظام عايز ديمقراطية وانتخابات في بلد ما، فالقنوات الفضائية التابعة لها تقول لك دي حاجة حلوة وشيء جميل ودعونا ندعم التجربة الديمقراطية. بس لو النظام بقى بتاعهم شايفها حاجة مش حلوة هيقول لك ده بيحس على الفوضى، وانت كمواطن تايه تثق في مين؟ بمعنى بقى عندك اعلام في الفضائيات متنوع، ده افضل من اعلام الرأي الواحد بتاع زمان، بس الحالة الحالية هتتوهك معاها في القيم المطاطة لان انحيازاتهم وتغطيتهم بقت فجة. حتى لو شكل القناة محترف والصرف فيها باين بس المحتوى مش موضوعي خالص. المشكلة التانية ان لو القنوات الفضائية دي كلهم يعني اتفقوا على حاجة ممكن اغلب الناس ما تشوفش الصورة كاملة. يعني مثلا في بداية الحرب في اليمن كانت قنوات كتير جدا واقفين في نفس الصف وبيقولوا قوات الشرعية والتحرير وهكذا، فحتى لو انت كنت من المؤيدين مش هتعرف الصورة كاملة، فما بالك انت لو كنت معارض، لان الاعلام بتاع اطراف كتير اتفق ان هو يروح في اتجاه واحد. لكن بعد ما اختلفوا بقت بعض القنوات بتتكلم على الضحايا والقتلى، فانا وانت كمشاهد اتضحك علينا، ورونا جزء من الحقيقة بس، جزء واحد من الصورة بس، ولما اختلفوا بدأوا يورينا جزء تاني من الصورة وحسينا أكثر بمعاناة الشعب ده المظلوم، اللي على فكرة ممكن تلاقي جزء منه كبير ولا فارق معاه ده ولا فارق معاه ده ورايح في الرجلين. المشكلة الثالثة إن إحنا لو اعتمدنا على القنوات الفضائية اللي جاية من بلد تانية عشان نغطي أخبارنا، فكل قناة إخبارية آخرها قد إيه؟ 10 دقايق تغطي اخبار البلد بس. ما هو مش معقوله هتغطي كل المشاكل بتاعت كل الناس في كل البلدان. من الاخر الحريات الموجوده في القنوات الفضائيه حاليا حلوه واحسن من الاعلام الواحد بتاع زمان، بس ده مش اللي احنا عايزينه. شغل اعلام القبيله وحريات
ليها ابعاد سياسيه. كل بقى اللي شفناه ده كان كلام موجود ومستمر لحد دلوقتي، لكن لما جيت وسائل التواصل الاجتماعي اللي هي السوشيال ميديا، يعني فيسبوك وتويتر وانستجرام وبلوجرز ويوتيوب، قلبت المعادله. بس طبعا ليها عيوب وليها مميزات. لسه في مصر هنا هي الفيسبوك، اي حد عايز يشتم اي حد، اي حد عايز يقل ادب على اي حد هتقفله يعني مع المشروع؟ ده رقم واحد. صعبه يا سياده المستشار. لا مش صعبه، لان الصين قفلته. رقم 2 الصين قفلته، واخد بالك، وعندهم 1.5 مليار ما حدش يتكلم. تمام. فبناء على الثلاث حاجات اللي قسمنا بيهم الاعلام في اول الحلقه، نمره واحد العاملين او الاعلاميين، صناع المحتوى، اللي هو بقوا انا وانت وهو وهي، اي حد من اي مكان. فالعدد بقى اضخم من انك تقدر تتحكم فيه كنظام. نمرة 2 المتابعين، دول اي حد وبيوصلوا لاي مكان، والناس اصلا بقت متابعين وفاعلين، فبدا برضو حد من قدرة الانظمة على التأثير عليها. نمرة 3 التقنية اللي هي التكنولوجيا، اللي هي بقت الانترنت ومواقع التواصل الاجتماعي نفسها. المشكلة بقى ان الدولة فقدت سيطرتها الى حد كبير على التكنولوجيا دي، لان طبعا الانظمة بتاعتنا مش روسيا ولا الصين عشان ينشئوا وسائل التواصل الاجتماعية موازية بتاعتهم، بدل دول يبقى عندهم دول. فالحكومات والانظمة عندنا طبعا، ومش لوحدها، في ناس في المعارضات بيعمل كده، ابتدت تعمل حسابات مضروبة ولجان الكترونية والذباب الالكترونية ومواقع رسمية برضو يعني. وفي ناس عندنا مقتنعة ان اللجان الالكترونية ده اختراعنا احنا، والذباب الالكتروني ده اختراعنا احنا، واختراع النظام بتاعنا بس. فللاسف احب اقول لك ان حتى ده مش اختراع مصر ولا سعودي ولا اختراع اي بلد من منطقتنا حتى، ولا احنا اول ناس عملته. اكبر واول ناس مشهورين بالموضوع ده هو الحوار بتاع ال 50 سنت بارتي بتاع الصين. هم عندهم الموضوع ده بقى من سنين وبصوره احترافيه، قمع يعني برضه وتتويه الراي العام، بس مش زي عندنا بقى. مش كل الاكونتات كلها بنفس الصور واساميها كلها تحيا الوطن او الحاكم، ومفيش اي حاجه في الاكونت خالص تلاقي غير تمجيد الحاكم او تمجيد تيار معين. بس خلي بالك، مش كل مؤيدين الحاكم او معارضيه هم لجان الكترونيه وذباب الكتروني، دي تعمية للحقيقة، لان في ناس حواليك وحواليا فعلا وجهة نظرهم كده. فمش كل حد يقول حاجة ما تعجبكش تقول ده لجان الكترونية وده ذباب الكتروني وده موضوع مش حقيقي. يعني فكر في الفيل والعقل اللي اتكلمنا عنه في الحلقة 19. طبعا السوشيال ميديا والانترنت له عيوب سياسيه كتير، بس قبل ما نوصل لها خليني اقول لك كده على شويه مميزات. اول حاجه هي رخيصه واي حد ينشر اللي هو عايزه، وبالتالي اصعب في التحكم، وعشان التكنولوجيا بتاعتها اصعب في السيطره والرقابه عليها من الانظمه بتاعتها. حاجه كمان، اي حد ممكن يعبر عن رايه، وكمان اي شخص مننا بيعرف يدور على المعلومه ويقارن ويشوف الناس عايشه ازاي بره، فيزود وعيه السياسي الشخصي بالمقارنه. واهم حاجه خالص بقى، ويمكن دي تعتبر احسن حاجه في السوشيال ميديا كلها، انها بتزود تفاعل المواطن في السياسه، مش بس مشاهده زي وسائل الاعلام التانية. لا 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 لا. الكلام اللي بعض الناس بتسميه هري، انه بيعلق ويشارك ويخش في عركه مع ده ويكومنت على ده ويرد على ده، ده اهم حاجه احنا عايزينها عشان الوعي السياسي في السوشيال ميديا. وكل الهري اللي عليها ده بيخلينا نتفاعل مع بعض. لكن في عيوب او حدود للسوشيال ميديا في نشر الوعي السياسي، واللي واضحه جدا في منطقتنا اكتر من اي مكان تاني زي ما هنشرح. اهم حاجه، المصدر على وسائل التواصل الاجتماعي غير موثوق فيه دايما، بمعنى ان اللي بيطلع على الفيسبوك وتويتر دي معظمها بتبقى حاجات ناس عاديه عاملاها، فمش لازم موثق المعلومه، وممكن بينشر شائعات. وهنا بتحتاج توثق الخبر، لان لازم يكون في وسيله قناه اعلاميه او جريده عندها ميزانيه ضخمه وخايفه على سمعتها وميزانيتها ومصداقيتها، فده اللي بيعمل مصداقيه للخبر. والموضوع ده بس مش عندنا احنا بس، الموضوع ده في امريكا كمان، بس احنا ما عندناش اعلام محترم اصلا، فاحنا حاسين بالمشكله بتاعت الشائعات دي بصوره ضخمه جدا. حاجه تانية، ودي ناس كتير بتنساها، ان اغلبيه الحاجات اللي بتشوفها في السوشيال ميديا هي تفاعل اللي حصل على وسائل الاعلام العاديه. فمثلا التلفزيون نقل خبر ان الحاكم عمل الحاجه دي، او راح افتتح المكان الفلاني، او قال اي حاجه مضحكه من اللي بيقولها، فبعد كده بتلاقي السوشيال ميديا بتشتغل على كده. فمصدر الحاجات اللي على السوشيال ميديا هي وسائل الاعلام العاديه، وبالتالي ما ينفعش اعيش واعتمد على السوشيال ميديا بس، لان مثلا مش هعرف اعمل افلام تسجيليه نوثق فيها حدث، ولا في امكانيات النقل والتغطيه بتاعت وسائل الاعلام العادي. وبالتالي احنا محتاجين وهنحتاج وسائل اعلام محترمه، ومش هينفع كده نقول في حريات في السوشيال ميديا وهنتجه للسوشيال ميديا وكفايه كده، عشان النقطه دي وعشان النقطه الثانيه اللي قلنا عليها بتاعت الشائعات والمصداقيه. الحاجه الثالثه، مش كل المواضيع بتعرف تعرضها في تويتر او بوست على الفيسبوك بصوره تعمل نقاش بجد يعني،
وتدرس كل الابعاد، الا لو كنت انت مثلا عامل حاجه كده زي صفحه الموقف المصري على الفيسبوك، بغض النظر عن رايك فيهم، بس هي الفكره كلها ان هو هيعمل بوست هيدرس ابعاد كتير ويشرح حاجات معينه ويتكلم فيها. بمعنى احنا لسه محتاجين اعلام بتاع اللقاءات والمناظرات والندوات اللي يحلل ويدرس ويشوف كل الابعاد. الحاجه الرابعه ودي بقى مصيبه، عشان موضوع العقل والفيل اللي اتكلمنا عليه في الحلقه 19. فيعني بص بصه بسيطه كده على الفولورز بتوعك واصحابك على الفيسبوك وتويتر، هتلاقي ان الناس عايشه في بلوكات وصناديق مع نفسها، فانت بتشوف بس من الاخبار من وجهه نظرك بس واللي متوافق معاك بس، فبتحس ان ناس كتير جدا ويمكن تقول ده كل الناس قدامي بتقول نفس الكلام. لا حضرتك انت بس عشان انت محصور في هذه الدايره، والالجوريزم بتاع السوشيال ميديا اصلا مبني ان هو يوريك الحاجات اللي انت بتهتم بيها بس. الحاجه الاخيره ان زي ما الناس استخدمت السوشيال ميديا عشان تعمل ثورات وتفضح حكام وتورث فيديوهات تعذيب، وكنا سابقين الانظمه الاستبداديه في الاول، دلوقتي الانظمه الاستبداديه عندنا بتستخدم نفس الموضوع حاليا في تحديد مكانك ومراقبتك والتجسس عليك و فبناء على الثلاث عناصر دي اللي استخدمناهم لشرح اي وسيله اعلام مع المحتوى، جمهور، تكنولوجيا، وبناء على ان التطور اللي حصل ده في التكنولوجيا هو اللي فتح المجال مش حب الانظمه للحريه، فبالتالي اللي حصل في وسائل الاعلام عندنا ده تطور طبيعي لواحد عايز يسيطر ويمنع بس ما عندوش القدره. فاعرف ان مناخ الحريه الموجود حاليا على عيوبه ده شيء منتزع من الانظمه، ولو بايديهم لمنعوه وقفلوه. هل وسائل الاعلام بتاعتنا حياديه؟ وهل وسائل الاعلام في العالم كله اصلا حياديه؟ هو انا اصلا عايزها حياديه؟ مين قال لك اصلا ان وسائل الاعلام حياديه في اي حته في العالم 100%؟ مش في حد بيمول هذه القناه؟ يا سيدي لو انت ماشي مع قيم الحريه وبتدعم قيم الحريه والديمقراطيه فانت مش محايد، انت متجه لقيم الحريه والديمقراطيه المتفقه مع داعمي وممولي هذا الشيء. فموضوع الحياديه يعني مش لازم نستخدم كلمه الحياديه، انساها خلاص، في موضوعيه، ده موضوع تاني. فاحنا في منطقتنا معركتنا مع الاعلام مش معركه نطلب فيها الحياديه ولا منع الناس اللي بتعبر عن رايها وتقول النظام حلو، ده تضييع وقت ومجهود. احنا بقى مشكلتنا فين؟ احنا مشكلتنا مع اللي بيستخدم اعلام الدوله وفلوس الدوله للتعبير عن وجهه نظر واحده ويمنع الباقيين، ده اسمه سرقه. مشكلتنا مع اللي استغل عدم استقلال القضاء عشان يحارب اللي فتحوا وسائل اعلام مختلفة عنه، وفي نفس الوقت استخدم الفساد المنهجي عشان يشجع ملاك وسائل الاعلام الخاصة يعرضوا بس وجهة نظر النظام. مشكلتنا مش في وجود اعلاميين منافقين ولا اعلام بيعبر عن النظام، مشكلتك مش مع المذيع ده ولا مالك الجريدة دي ولا مالك المحطة الفضائية دي، مشكلتنا في اللي بوظ المناخ، وده اللي معركتنا معاه. ابسطها لك، لو انت موجود في اوضه مقفوله بقالها سنين والشبابيك مقفوله والريحه وحشه والحشرات والبكتيريا ملياها، هل هيكون همك الاول هو القضاء على البكتيريا والريحه الوحشه؟ لا، انت بس افتح الشبابيك والابواب، دخل الشمس والبكتيريا والريحه الوحشه هتروح لوحدها. فما تضيعش وقتك ومجهودك في صراعات فرديه مع صناع المحتوى الاعلامي. اعرضهم واقول ان هم غلط، بس ما تصارعهمش قوي كده يعني، لان هم نتيجه مش سبب. عشان يحصل وعي للمواطن لازم يشوف اكبر جزء ممكن من الصورة اللي مستحيل طرف واحد يغطيها مهما كان بيحاول يكون حيادي. يا سيدي اليوم 24 ساعة، مش هيلحق يغطي كل حاجة بحيادية ويشرح كل حاجة سببها ايه ووجهة نظر ايه في كل حتة، ده ناهيك يعني ان الحيادية التامة دي ضد طبيعتنا كبشر. فاحنا هدفنا من الاول تعدد وسائل الاعلام وكل واحد يغطي الصورة من وجهة نظره. وتاني، مفيش سياسي طيب وسياسي شرير، ولا اعلامي طيب واعلامي شرير، ولا هم في السويد والنرويج عندهم من الاف السنين اعلام حر وموضوعي وكل اعلاميينهم عظماء ومستقلين وحياديين من مئات السنين. لا لا لا، ده عشان في ضغط مستمر من الناس واستقلال قضاء والحاجات اللي زي كده. المناخ اصبح مفتوح عشان كله يعرض اللي هو عايزه وكله يدور على حد يموله. وطبعا في البداية كل وسيلة اعلام بتحاول تعمل فرقعة وتعبر عن طرف واحد واجندة واحدة
والاجنده بتاعتها بقوه. بس مع مرور الوقت الشعب لوحده اكتشف ان التحزب الشديد ده مش حلو وممل، زي ما انت حاسس دلوقتي في اعلامنا، الاعلام بتاعتنا والازمه الخليجيه الاخيره ابسط حاجه. المهم الناس لوحدهم ملوا وكانوا عايزين حاجه موضوعيه شويه، مش لازم حياديه، مش عايزين تعميه للحقيقه. قول وجهه نظرك وتحيز في وجهه نظرك بس ما تغطيش عن الحقيقه. فلاسباب اقتصاديه اتحولت القنوات والجرايد لحاجه اقل تحزب عشان ما تخسرش مشاهديها ببساطه. ومع مرور الوقت بقت اي وسيله اعلاميه بتعرض الافكار الثانيه عشان ما تخسرش جمهورها، لحسن يروح يدور على وسيله اعلاميه تانية يقول له الكلام اللي هو عايز يسمعه. فالموضوع في جانب اقتصادي بالتاكيد. وعلى فكره حيتان الاعلام في امريكا مثلا مش ملائكه ولا حاجه ولا شياطين، يعني ده المناخ حضرتك. انما لو عليهم كتير منهم هيعمل لك حاجه زي الاعلام المصري. في منهم كتير هيحاول يصنع الموافقه. ومش بس كده، حتى السوشيال ميديا حاليا فيها معركة كبيرة جدا عشان حيادية الانترنت، وناس كمان بتطالب بالشفافية في الالجوريزم بتاع الفيسبوك واليوتيوب. بس ده مش موضوع. وبرضه الحكام في الديمقراطية ليهم ألاعيب تانية عشان يأثروا على الميديا سواء جوه البلد أو خارجها. أبسط وأسرع حاجة كده هي الدفع وتأكيد على مصطلحات عشان يكون هو ده المصطلح المستخدم. فمثلا يقول لك عملية السلام والدفاع عن عملية السلام، وما يكلمكش عن العدل أو عن الحق أو عن التاريخ بيقول إيه، ويكون الحوار كله حوالين أهمية العودة لعملية السلام. وهو بقى اللي بيعرف بمزاجه عملية السلام دي شكلها إيه. ممكن يكون أخد كل أرضك وقمعك وبعدين يقول لك ايه ده، انت مش راضي تيجي تقعد معايا في طاولة المفاوضات، مش راضي تزق معايا عملية السلام. يعني الخلاصة فالحكام بره يعني مش ملايكة ولا الاعلاميين بره ملايكة، هو المناخ نفسه. وصراع الحريات موجود في كل مكان وزمان، بس احنا في منطقتنا واقعين في حفرة عميقة. لما نطلع منها بقى نبقى نشوف المواضيع التانية ودفع الحريات اللي هم بيشوفوه بره. فلو انت متضايق من وسائل الاعلام بتاعتنا حاليا، خلي بالك ان ده التطور الطبيعي للاستبداد لما التكنولوجيا قللت قدرته على التغيير. وانت كمان مش لوحدك اللي متضايق من الاعلام بتاعنا، احنا بس معركتنا خلينا نركز فيها على المناخ نفسه ونفتح الشباك وندخل الشمس والباقي يتحسن لوحده. واضح برضو ان السيطرة على الاعلام ليها جزء هي استقلال القضاء وحكم القانون عشان يقدروا يتحكموا في ملاك القنوات دي بسياسة العصاية والجزرة. فشكله كده عشان يبقى عندنا اعلام كويس محتاجين برضو نمسك الموضوع بتاع استقلال القضاء. فشكل مدخلنا كده هو استقلال القضاء. سؤال الحلقة، هل احنا عندنا قضاء مستقل؟ ولا لا؟ بس انا بسمع ان القاضي ده كويس وقاضي عادل. الله، يعني في قضاة كويسين بس القضاء مش مستقل، ازاي؟ فكر في السؤال ده لحد الحلقة الجاية. بس وانت بتفكر ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب لو انت على اليوتيوب، وتدوس على الجرس عشان يجي لك اشعارات بالحلقات الاولانيه. لو انت على الفيسبوك ما تنساش تعمل شير ولايك ومنشن لاصحابك، وتعمل فولو للصفحه خليها سي فيرست او شاهد اولا. اشوفكم الحلقه الجايه.